إذا السلام عليكم. اليوم غادي نشوفوا واحد لابارتي من الكور ديال لا لوجيك بروبوزيسيونيل اللي هي لي فورمول بروبوزيسيونيل. هذه واحد الفقره اللي مهمه خصنا نفهموها في الكور كيفاش دايره. حنا في التمارين قبل كنا خدمنا على دي فورمول بروبوزيسيونيل، كنا خدمنا عليهم باغ اكزومبل هذه سي اون فورمول بروبوزيسيونيل، هذه حتى هذه مزيان كنا كنخدموا عليهم، ولكن هما كانوا كيعطيونا لا فورمول بروبوزيسيونيل. دابا حنا شنو حنا غادي نشوفوا كيفاش نقدروا نعبروا على شي فورمول بروبوزيسيونيل كيف ما كانت مزيان. وباش نفهموها عاوتاني نفهموها بان اكزومبل، نبقاو غاديين باش تسهل عليكم تفهموها تيوريكمون كيفاش نقدروا نعبروا عليها مزيان. نعطيكم ان اكزومبل دون فورمول بروبوزيسيونيل. هادي نو ا او بي امبليك بي et C. هذه سي اون فورمول بروبوزيسيونيل. نقدر كاع نزيد هنا اقوى باش كنعرفوها سي اون فورمول بروبوزيسيونيل، هي انه ملي كنحل شي قوس كيخصني نسد بابها مزيان. انا حليت وانا سديت وانا حليت وانا سديت، وما تبقى خصو يكون لوجيك ما تكونش شي تعربيزه. عندي نو ا و بي طم طم كلشي مزيان نيكال مزيان. دابا باش نفهمو هادشي اش خاصنا نعرفو بعدا. هاد لا فورمول هادي مناش متكونه؟ هاد لا فورمول متكونه من دي فاريابل بروبوزيسيونيل مزيان. شنو هما لي فاريابل بروبوزيسيونيل؟ لي فاريابل بروبوزيسيونيل هما الحروف مناش كتكون لا فورمول ديالنا. هاد لا فورمول من شحال من حرف كتكون؟ فيها ا فيها بي وفيها سي، دونك كتكون من 3 فاريابل بروبوزيسيونيل اللي هما دونك عندك ا عندك بي وعندك سي. هادو ثلاثة سوسون شبه هنايا بستيل اخر دي فاريابل بروبوزيسيونيل. هادي راه بروبوزيسيونيل زعما كنعكز نكملها مزيان. دونك هادو دي فاريابل بروبوزيسيونيل اللي منهم كتكون لا فورمول ديالنا. هادي سي اون فورمول بروبوزيسيونيل كتكون من دي فاريابل بروبوزيسيونيل مزيان. هاد لي فاريابل بروبوزيسيونيل كنشدوهم كنجمعوهم في ان اونسومبل، دونك كنديروهم بوسط دي زاكولاد كنديرهم ايكال وكنسميو هداك لونسومبل مثلا انا غادي نسميه بي مزيان. دونك هذا شنو هو هذا هو لونسومبل. هذا هو لونسومبل ديال هادشي لونسومبل دي فاريابل بروبوزيسيونيل مزيان. سالينا دابا مع لي فاريابل بروبوزيسيونيل. دابا خصنا نعرفو شنو هما لي فورمول بروبوزيسيونيل مناش كتكون لا فورمول ديالنا. عرفنا لي فاريابل بروبوزيسيونيل مناش كتكون ا بي و سي. دابا خصنا نعرفو لي فورمول بروبوزيسيونيل مناش كتكون. هادي راه سي اون فورمول بروبوزيسيونيل ولكن راها كتكون من دوطخ فورمول بروبوزيسيونيل مزيان. باش نتعرفوا على هاد لا نوسيون ديال لي فورمول بروبوزيسيونيل غادي خصنا نبنيو لهاد لا فورمول هادي نبنيو لها لا هوتور ديالها. نشدوها بحال قلتي نبداوها من هنا من لي فاريابل حيت هادو هما الاصل، نبداوها ونبنيوها يعني غنديروا لها لا هوتور ديالها مزيان. نبداو على بركه الله حيت اي فورمول بروبوزيسيونيل كتكون من دي فاريابل بروبوزيسيونيل. دونك كنشدو لي فاريابل بروبوزيسيونيل مناش كتكون بحال قلتي اسيم او هادو هما الياجور ديالها نحطوهم لتحت شويه في الورقه ديالنا ا بي و سي. حطيت لي فاريابل بروبوزيسيونيل مزيان. دابا غادي نشدها هاد لا فورمول بروبوزيسيونيل نبدا نبنيها. باش نبنيها كامله خصني نبنيها الطرف الاول ونبنيها الطرف هذا عاوتاني هذا باش من بعد نجمعهم. دونك نبدا بهذا باش نبني بي اس سي خصني نجمع هادي وهادي نجمعهم باش نجمعهم بلو سامبول اي. باش نجمعهم نكومبيني بيناتهم بلو سامبول اي خصني حتى نطلعهم ليطاج سويفون حيت كيف ما شفنا في الفيديوهات ديال التمارين قبل راه كاينين دي زيطاج. هاد ليطاج اللي تحتاني كاع اللي كنحطو فيه لي فاريابل بروبوزيسيونيل نرمزو ليه باف زيرو. ليطاج اللي من بعد اف 1 كنبداو ديما من الزيرو اف 2 اف 3 اف 4 وهذا مزيان. دونك هنا حطيناهم هنا غنكومبيني ما بين بي و سي نكومبيني بهم بيناتهم بلو اي. دونك غنشد بي اي سي نكومبيني بيناتهم بلو سامبول اي ولكن حتى نطلعو من ليطاج سويفون اللي هو اف 1 نطلعو من اف 1 ونكومبيني بيناتهم ببي اي سي مزيان. دابا خصني نبني هاد لابارتي هادي اللي هي بي و سي اسمحوا لي نو ا و بي مزيان. ديجا خصني نو ا
هنا في التحت كاع في ليطاج التحتاني عندي نو ا، دونك غادي خصني نصيب في ليطاج التحتاني كاع عندي ا، دونك خصني نصيب نو ا. باش نصيب نو ا خصني نطلع ا ليطاج اللي من بعد، ليطاج اللي فوق منه نزيد ليه نو ا، عاد باش ديك الساعة نقدر نبني هادي كامل. دابا ملي ولات عندي نو ا عاد باش نقدر نزيد على بي، نكومبيني بينها وبين بي بهادي بلو او. مزيان، دونك دابا غادي نشد بي، هادي عندي الحق نطلعها، كاينه عندي في ليطاج التحتاني كاع، دونك عندي الحق نطلعها ليطاج اللي من بعد. هاهي بي. مزيان، دابا نقدر نكومبيني بيناتهم بلو سامبل او في ليطاج اللي من بعد، تولي عندي نو ا و بي. مزيان، ها هو ولا عندي هاد الطرف هذا، وهاد الطرف هذا هو عندي في ليطاج اللي في هاد ليطاج هذا، شفتوه عندي في اف 1. دونك هذا عندي في ليطاج اف 1، نقدر نطلعو ليطاج اف 2. شي حاجه عندك في البروميير ايطاج تقدر تطلع الدوزيام ايطاج، دونك نطلعها بي اس. هما دابا ولاو عندي هاد جوج طروفه هادو ولاو عندي في نفس ليطاج اللي هو اف 2. مزيان، دونك دابا نقدر نطلعهم من ليطاج اللي من بعد اللي هو اف 3 ونكومبيني بيناتهم بلو سامبول امبليكاسيون. مزيان، دونك دابا نطلعهم من هاد ليطاج اف 3، تولي عندي نو ا و بي امبليك بي اس. مزيان، دونك ها هي لا فورمول ديالي ولات عندي. مزيان، دونك اشنا هما لي فورمول داكشي اللي باغي نوصلو ليه حنايا. شنو هما لي فورمول بروبوزيسيونيل مناش كتكون لا فورمول ديالنا. مزيان، لي فورمول ديالنا راه ما هما الا هاد لي زيتاج هاد اف 1 اف 0 اف 1 اف 2 اف 3 اف 4 ما وصلناش ليه، حيت حنايا راه حدنا، حيت لاوتور ديال لا فورمول ديالنا هي 3. وصل يلا بنيناها حتى ليطاج 4، ما محتاجيناش نطلعوا ليطاج، بنيناها فين وصلنا لليطاج اف 3، ما محتاجيناش كاع نوصلوا لهاد اف 4 هذا. مزيان، دونك هادو سو سون دي فورمول بروبوزيسيونيل، هادو كاملين سو سون دي فورمول بروبوزيسيونيل. مزيان، دونك هاد لا فورمول بروبوزيسيونيل ديالنا كتكون براسها من دي فورمول بروبوزيسيونيل. مزيان، كيفاش نقدروا نعبروا عليهم؟ نعبروا دابا على كل فورمول بروبوزيسيونيل بوحدها. باغ اكزومبل نبداو، نجبد ورقه اخرى. هاد اف 0. شنو هو اف 0 الا لاحظتوا؟ هاد اف هاد الفورمول بروبوزيسيونيل اف 0 اش كتساوي؟ كتساوي ا بي و سي. مزيان، اذا الا لاحظتوا اش كتساوي، فراها كتساوي نفس الحاجه اللي كيساويها لونسومبل لي فاريابل بروبوزيسيونيل اللي رمزنا ليه بي. مزيان، اف 0 كتساوي بي، كتساوي ا بي و سي. مزيان، ندوز دابا لاف 1. اف 1 اش كتساوي؟ اف 1 هو داكشي اللي في ليطاج ديالها، هو نو ا هو بي هو بي اس سي هو بي اس سي. مزيان، دونك نو ا هو بي هو بي اس سي. مزيان، ولكن ردوا بالكم مخصكمش توقفوا هنايا. اف 1 راه هي داكشي اللي في ليطاج ديالها وهي داكشي اللي في ليطاج اللي قبل منها، واخا هي هداكشي اللي في ليطاج ديالها وفي هداكشي اللي في ليطاج اللي جوستومون قبل منها اللي هو هذا. دونك عندي عاوتاني هنايا في اف 1 عندي حتى ا وعندي بي ديجا كتبتها منعاودهاش، وعندي سي. مزيان، دونك نقدروا نكتبوها بهذا الشكل هذا. دونك اف 1 راه هي نو ا وهي بي اس سي وهي اف 0، حيت اف 0 شناهي؟ هي ا بي و سي. هاهما عندي، ها هي ا ها هي بي وها هي سي، هادو راه ما هما الا اف 0. دونك كتساوي نو ا بي اس سي و اف 0. دونك الا لاحظتوا فراه اف 1 راها كتكون من نو ا بي اس سي و اف 0 اللي هو ليطاج اللي قبل. مزيان، دابا نشوفوا اف 2. اف 2 اشنا هي؟ اف 2 هي نو ا و بي، هي بي اس سي وهي داكشي اللي في ليطاج اللي قبل.
حتى هي ليطاج اللي جوستومون قبل منها. مزيان، شنو هو ليطاج اللي جوستومون قبل منها؟ هو اف ان. اف ان شنو فيه؟ ها يلا شفنا فيه هادشي، شفت هادشي نعاود نكتبو. دونك فيها نو ا، نو ا فيها بي اس سي، هاد بي اس سي هادي ها هي بلا ما نعاود نكتبها، وفيها اف زيرو. مزيان، ونقدروا نعبروا عليها ديريكتومون نكتبوها هكا. اف دو راه هي هادي، راه هي نو ا، هي داكشي اللي فيها نو ا و بي اس سي، ونقول لهم بلي راه فيها ليطاج اللي قبل من الاخر صافي، بلا نبقى نمحن راسي. فهمتو؟ ديما هنا اف زيرو كنعطي هي لونسومبل لي فاريابل بروبوزيسيونيل. اف ان هي داكشي اللي كاين في ليطاج اف ان، وداكشي اللي كاين في ليطاج اللي قبل منها. نتوما شتو واحد، ليطاج اللي قبل منها اف زيرو. عاوتاني اف دو فيها داكشي اللي كاين في ليطاج اف دو اللي هو هذا، ها هو، وفيها ليطاج اللي قبل منها اف ان. اف دو اف ان ديما كنزل بوحدها، دونك اف دو فيها داكشي اللي كاين في داك ليطاج وليطاج اللي قبل. مزيان صافي. اف 3 عاوتاني شنو فيها؟ تكونوا فهمتوا القضيه، فيها هادشي، فيها لا فورمول بروبوزيسيونيل ديالنا نو ا بي امبيك بي اي سي. مزيان، وفيها ليطاج اللي قبل اللي هو اف دو، اف دو اللي هو هذا ها هو. مزيان، دابا ندوزو لداكشي. الا فهمتوا هادشي فراه غيسهل عليكم تفهموا القضيه تيوريكمون كيفاش دايره. مزيان، دونك اون جينيرال ملي كيكونوا عندنا دي فورميل بحال هكا اف زيرو اف ان اف دو، كتبقى غادي حتى الاف ان. فهمتوا؟ هاد لي زيطاج تبقى غادي طالع حتى الان، حتى ان نومبر ان نومبر اونتي ناتورال. مزيان، هادو هادو كاملين سو سون دي فورمول بروبوزيسيونيل. مزيان، حتى هما اش كنديرو ليهم؟ كنشدوهم وكنجمعوهم في ان انصومبل. نمزولي باغ اكزومبل بونت اف بحال هكا. مزيان، هذا سي ان انصومبل، لونسومبل ديال لونسومبل ديال هادشي، حيت شدينا هادشي جمعنا في ان انصومبل، دونك هذا لونسومبل ديال هادشي، لونسومبل دي فورمول بروبوزيسيونيل. مزيان الا فهمتو هادشي فراه مزيان. دابا غيسهل عليكم دابا تفهموا لابارتي المهمه واللي هي كيفاش نقدروا نعبروا على اي فورمول بروبوزيسيونيل كيف ما كانت بدي سامبل. مزيان، فهنايا الا لاحظتوا واحد القضيه، ليطاج اف زيرو هو ما هو الا دي فاريابل بروبوزيسيونيل مناش كتكون لا فورمول. مزيان، ليطاج اف ان شنو هو؟ ليطاج اف ان هو هادوك لي فاريابل بروبوزيسيونيل نيت اللي في ليطاج اللي قبل كنشدوهم وكنجمعو بيناتهم بدي سامبل. باغ اكزومبل هنا شدينا بي و سي جمعنا بيناتهم بلو سامبل اي، وشدينا هنا لا فاريابل بروبوزيسيونيل ا شديناها زدنا عليها لو سامبل لا نيغاسيون. وعاوتاني كاينه بوسيبيليتي اخرى هي اننا نشدو واحد لا فاريابل بروبوزيسيونيل نحطوها كيف ما هي من داكشي المهم. نتا ديما باش تحصل على شي ايطاج، حيت هنايا باش حصلنا على هاد ليطاج اف 1 حصلنا عليه انطلاقا من ليطاج اللي قبل جوستومون قبل. اش كنديرو لهاد ليطاج اللي قبل؟ كنشدو دو فاريابل بروبوزيسيونيل منهم كنجمعو بيناتهم بسامبول، اولا كنشدو واحد لا فاريابل بروبوزيسيونيل من ليطاج اللي قبل وكنزيدو عليها سامبول ديال لا نيغاسيون، اولا كنشدو واحد لا فاريابل بروبوزيسيونيل من ليطاج اللي قبل وكنحطوها كيف ما هي. مزيان، عاوتاني في ليطاج اف 2 اش درنا؟ عاوتاني شدينا هاد المره واحد لا فورمول، هاد المره شدينا واحد لا فورمول بروبوزيسيونيل من ليطاج اللي قبل. حنا في اف 2 كيفاش حصلنا على هاد اف 2 هادي؟ حصلنا على انطلاقا حتى هي انطلاقا من ليطاج اللي قبل. اش كنديرو؟ كنشدو واحد لا فورمول بروبوزيسيونيل من داكشي اللي عندنا لتحت، نشدوها كيف ما هي، نقدروا نشدوها كيف ما هي ونخليوها نحتفظوا عليها. اولا نشدو دو فورمول بروبوزيسيونيل هنايا عندنا، نشدوهم
ونكومبينيو بيناتهم عاوتاني بان سامبول. بحال دابا هنا كومبينينا بيناتهم لو سامبول او. مزيان. دونك اون جينيرال كيفاش كنحصلوا على واحد ليطاج؟ كنحصلوا عليه انطلاقا من ليطاج اللي قبل، كنشدو منه دو فاريابل بروبوزيسيونيل اولا دو فورمول، سوا كاينين 3 كا، سوا كنشدوهم كنكومبينيو بيناتهم بان سامبول اللي هو اي، اولا بحال هنا كومبينينا بيناتهم بلابليكاسيون. المهم كنشدو جوج حوايج كنكومبينيو بيناتهم بان سامبول. هذا لو كان الاولاني. لو كان الثاني هو انه كنشدو ديك الحاجه سوا لا فاريابل بروبوزيسيونيل اولا كنشدو واحد لا فورمول وكنزيدو عليها اون نيغاسيون. مزيان. هذا هو لو كان الثاني. لو كان الثالث هو انه كنشد هذيك سوا لا فاريابل بروبوزيسيونيل ولا لا فورمول اللي عندي كنخليها كيف ما هي. هاهي منبه خليناها كيف ما هي. من هاد لا فورمول هادي، هاد لا فورمول هادي خليناها كيف ما هي. مزيان. دونك نشدو هادشي نعبرو عليه في الكور كيف ما نقدروا نعبروا عليه في الكور. مزيان. نبداو على بركة الله. دونك اي فورمول كيف ما كانت، دونك ديجا بعدا واحد القضيه، فراه هذاك ليطاج اف زيرو كيف ما قلنا ديما كيساوي لونسومبل دي فاريابل بروبوزيسيون. دونك اون جينيرال اي فاريابل اي اسمحوا لي اي فورمول بروبوزيسيونيل كتكون من دي فاريابل بروبوزيسيونيل اللي هما الحروف مناش كتكون. دونك كاينه ا بي سي، اي فورمول كتكون هاد الحروف دي الى اخره. هادو دي فاريابل بروبوزيسيونيل حتى هما كنشدوهم كنجمعوهم في ان انصومبل نسميوه باغ اكزومبل بي. هذا لونسومبل دي فاريابل بروبوزيسيونيل واللي كيف ما شفنا قبل ديما داك لونسومبل دي فاريابل بروبوزيسيونيل كيساوي لا فورمول بروبوزيسيونيل ديك اللي كاينه في ليطاج التحتاني كاع اف زيرو كيساوي اف زيرو. مزيان. الوغ من بعد اف ان كيفاش كنحصلوا عليه؟ قلت لكم اف ان كيفاش كنحصلوا عليه؟ كنحصلوا عليه انطلاقا من ليطاج اللي قبل اللي هو اف زيرو. كاينين 3 كا، سوا كتشد دو فورمول بروبوزيسيونيل اللي عندك من اولا دو فاريابل بروبوزيسيونيل اللي عندك في ليطاج اللي قبل كتجمع بيناتهم بان سامبول. مزيان. كيفاش نقدر نعبر عليها؟ غادي نقول لهم باغ اكزومبل بون باغ اكزومبل نقولوا اش، حيت انا سميتي هشام. دونك اش اي كيو، اش الفا كيو. مزيان. تيل كو هاد اش هذا خصو يكون كينتمي، هاد اش وهاد كيو هذا تا هو، هاد اش و كيو خصهم يكونوا كينتميو ليطاج اللي قبل. مزيان. يعني اننا كينتميو لاف زيرو، يعني اننا خصنا ناخدو دو زيليمون، هاد اش و كيو هذا، هاد اش وهاد كيو هذا خصهم يكونوا كينتميو لاف زيرو. يعني خصنا ناخدو دو زيليمون من ليطاج اللي قبل. واش كنديرو ليهم؟ كنكومبينيو بيناتهم ان سامبول. مزيان. وهاد لو سامبول هذا كيف ما شفنا سوا غادي يكون دي اي ان اي، ولا غادي يكون او، ولا غادي يكون امبليكاسيون، ولا غادي يكون ايكيفالونس. مزيان. بحال كيف ما شفنا في لي زيكزامبل هنايا. عاد فين كاع حطيتها، خليتها، وعاد فين درتها. بون ها هي بحال دابا هنا جمعنا بيناتهم ب اي، هنا هاد جوج هادو جمعنا بيناتهم بلو سامبل امبليكاسيون. مزيان. دونك هادي دونك كنشدو دو زيليمون من ليطاج اللي قبل كنجمعو بيناتهم بان سامبول تال كو داك السامبول غادي يكون سوا اي سوا او سوا امبليكاسيون سوا ايكيفالونس. مزيان. دونك هادي هي اول حاجه، ولكن كنزيدو اونيون. هذا درنا لو كال الاولاني. دابا لو كال الثاني هو اننا كنشدو اون فاريابل ان اليمون من ليطاج اللي قبل نقدروا نزيدو عليه غير لا نيغاسيون كيف ما شفنا هنا. دونك اونيون واحد ليليمون عاوتاني نقولو اش كينتمي عاوتاني ليطاج اللي قبل، اولا سمحوا لي هنايا اونيون هذه من بعد اونيون كنديرو لا نيغاسيون ديال ان اليمون تيل كو هذاك ليليمون كينتمي ليطاج اللي قبل، ليطاج اللي قبل من اف ان هو اف زيرو. مزيان. كدير عاوتاني اونيون اشنو نخدمو دابا لو كات الثالث، هي اننا كنشدو خدمنا لو كان الاولاني كتشد دو زيليمون كتكومبيني بيناتهم بان سامبل. لو كات الثاني كتشد ان اليمون
نزيد عليه لا نيغاسيون اللي هو هذا ان اليمون تيل كو داك ليليمون في ليطاج اللي قبل يدير ليه لا نيغاسيون. مزيان. دابا لو الثالث اللي هو كتشد هذاك الشيء اللي في ليطاج اللي قبل تحطو كيف ما هو. ها هو عندي بي هنا كنحطها كيف ما هي، ولكن ما نساوش باللي راه كيف ما شفنا هنايا في ليكزومبل باللي راه شاك ايطاج راه فيه ليطاج اللي قبل منه، شاك ايطاج راه فيه ليطاج اللي قبل منه. دونك هاد ليطاج اف ان راه فيه ليطاج اللي قبل منه اللي هو اف زيرو. صافي. عاوتاني اف دو شنو هو؟ دابا الا فهمتو اف ان الباقي صافي سالينا الفيلم ساهله. اف دو شناهي؟ عاوتاني دو زيليمون اش اي كيو. اش سامبول كنكومبيني بيناتهم ان سامبول تيل كو هاد اش هذا وهاد كيو هذا كينتميو لاشنو؟ ليطاج اللي قبل اللي هو اف ان. وهاد لو سامبول هذا شنو هو؟ ابارتونون نهار ابارتيان. سوا غادي يكون سوا غيكون او، سوا غيكون امبليكاسيون، سوا غيكون ايكيفالونس. مزيان. اونيون اشنو؟ اونيون كنشد واحد ليليمون عاوتاني من ليطاج اللي قبل كندير ليه لا نيغاسيون. لا نيغاسيون ديال ان اليمون تيل كو هذاك ليليمون كينتمي لليطاج اللي قبل اللي هو اف ان. اونيون ليطاج كامل داك اللي قبل. مزيان. اذا كتبقى غادي حتى لواحد ليطاج اف ان اللي كيساوي عاوتاني دو زيليمون اش اي كيو كتكومبيني بيناتهم بان سامبول تيل كو بعدا هاد اش و هاد كيو هادو كينتميو لليطاج اللي قبل. ليطاج اللي قبل من ان هو ان موان ان تيل كو داك السامبول عاوتاني نسيت ان ابارتيان سوا اي سوا او سوا امبليكاسيون سوا ايكيفالونس. مزيان. اونيون اشنو؟ لا نيغاسيون ديال واحد ليليمون في ليطاج اللي قبل. لا نيغاسيون ديال اش تيل كو اش appartenant à l'étage اللي قبل اللي هو اف ان موان ان اونيون ليطاج اللي قبل براسو اف ان موان ان. مزيان. دونك هذه هي لا فورم جينيرال ديال اون فورمول. اي فورمول كيف ما كانت فراه ما هي الا اون كومبينيزون ديال دو زيليمون اللي كاينين في ليطاج اللي قبل كنكومبيني بيناتهم بان سامبول اللي هو سوا اي سوا او سوا امبليكاسيون سوا ايكيفالونس. هادي اول حاجه. كنزيد عليها اونيون لا نيغاسيون ديال واحد ليليمون كاين في ليطاج اللي قبل. مزيان. و اونيون ليطاج اللي قبل براسو. صافي. هادي هي لا فورم جينيرال دون فورمول. نتمنى انني نكون وصلت لكم الفكره وبالتوفيق ان شاء الله.